طيب تعالوا نروح للثيرد نورمال فورم ونشوف ايه الرولز اللي عندي بتطبق فيه. عشان اقول ان الريليشن بتاعتي في الثيرد نورمال فورم محتاجه احقق شرطين. الشرط الاولاني ان الريليشنز دي لازم تكون اصلا محققه السكند نورمال فورم، والشرط التاني ان ما يكونش عندي transitive dependency. هنرجع للريليشنز بتاعتنا في السكند نورمال فورم هنا ونشوف هل هي فيها transitive dependency ولا لا. transitive dependency كنا اتكلمنا عليه وقلنا ان هو معناه ان عندي non key attribute depend على non key dependent على الكي. ايه الكيس اللي ممكن تكون موجودة عندي هنا؟ لو رجعنا للديتا بتاعتنا هنلاقي ان الليفل مانجر والليفل دي المرحلة الدراسية اللي مسجل فيها الطالب، والليفل مانجر ده مدير المرحلة الدراسية. بالليفل مانجر dependent على الليفل. لو قلت لك المرحلة الدراسية تقدر تقولي مين مديرها، والليفل هنا بيعبر عن المرحلة الدراسية المقيد فيها الطالب، فالليفل هنا dependent على student ID. يبقى لو جينا بصينا على التيبلز بتاعتي هنا هلاقي ان عندي transitive dependency، ان الليفل مانجر dependent على الليفل والليفل dependent على student ID. طيب والنيم واللوكيشن دي داتا بتخص الستودنت، يعني النيم fully dependent على student ID واللوكيشن fully dependent على student ID. وده التيبل الوحيد اللي عندي فيه اكتر من non key attribute. طيب هعمل ايه في الكيس بتاعه الترانزيتيف ديبندنسي دي؟ هاخد الكيس بتاعه الترانزيتيف ديبندنسي وافصلها في جدول لوحدها بالشكل ده، فيبقى عندي فيه تيبل هنا فيه الليفل والليفل مانجر، والليفل ساعتها هيبقى ده البرايمري كي بتاع التيبل، وهسيب الليفل هنا as foreign key لسببين برضو، ان انا افضل رابطه التيبلز بتاعتي ببعض، ولان الليفل ده بيعبر عن المرحله الدراسيه المقيد فيها الطالب، فلازم يفضل في بيانات الطالب موجود الليفل. كده احنا وصلنا للثيرد نورمال فورم. لو جينا نبص على الموضوع هنلاقي ان في فورث نورمال فورم وفيفث نورمال فورم، في نورمال فورمز اعلى من الثيرد، بس it's usually recommended ان احنا نستوب عند الثيرد او على حسب البيزنس كيس بتاعتك. كل ما بتعلى في النورمال فورمز كل ما بتكسر الريليشنز بتاعتك لسيبريت تيبلز، فده ممكن يأفكت البرفورمانس بتاع الداتابيس بتاعتك على حسب حجم التيبلز وانت بتستخدم الداتا ازاي، طبيعة استخدامك ليها. تقدر تقرر ساعتها هل انا محتاج اقسم الداتابيس بتاعتي لسيبريت ريليشنز اكتر ولا انا هقف عند الثيرد نورمال فورم. خلينا نبص تاني على الثري نورمال فورمز بتوعنا ونقول كل واحدة فيهم كانت ايه الكونديشن بتاعتها وازاي بعالج المشكلة اللي بتطلع فيها. لو جينا على الفيرست نورمال فورم، الفيرست نورمال فورم مش مفروض يكون فيه ولا مالتي فاليو ولا ريبيتنج جروب ولا كومبوزيت اتريبيوت. لو لقيت مالتي فاليو باخده في تيبل لوحده وباخد معايا البرايمري كي از فورين كي. لو لقيت ريبيتنج جروب باخده في تيبل لوحده وباخد معايا البرايمري كي از فورين كي. لو لقيت كومبوزيت اتريبيوت باجي في نفس التيبل واقسم الكولم بتاع الكومبوزيت ده لسيبريت كولمز within the same table. طيب السكند نورمال فورم اول شرط لازم تكون محقق الفيرست نورمال فورم اصلا، وتاني شرط ان ما يكونش عندك فيه partial dependency. طيب لو لقيت partial dependency بعمل ايه؟ باخد الكيس بتاعت partial dependency دي في جدول لوحدها وبسيب primary key بتاع الجدول الجديد ده as a foreign key في الجدول التاني. الثيرد نورمال فورم اتأكد الأول إن التيبلز بتاعتي في السكند نورمال فورم وإن ما عنديش transitive dependency. يعني إيه transitive dependency؟ non key dependent على non key dependent على key. طب لو لقيت transitive dependency بعمل إيه؟ بفصل الكيس بتاعت transitive دي في جدول لوحدها وبسيب primary key بتاع الجدول الجديد ده as foreign key.